تبعوني وتبعوا اخباري واخبار المشاهير على ال page Célébritas. كنت تجلطم علينا، كنت تقعد تقول رجال التوانسة مش رجال. مرة هذيك تقلبت الدنيا وقعدت حتى شهر ما تخرجش للشارع ولا؟ لا، مش ما نخرجش للشارع، ندور ما خايفة. اللي ما نخاف من حد. C'est un personnage public. اليوم استدعيناه باش نوضحوا برشا امور معاها غامضة. اليوم les gens n'apprécient pas، ne regardez pas. طباخ بربي انا كي استدعاتها عملت فيلم بورنو، عرت روحها، سبت ربي، عطات موقفها وانا جلطت، هي لغتها هذيك. انا راني مانيش émission ثقافية، انا talk show. انا كي مثلا تقول انت magasin général ولا Monoprix ولا تلقى les rayons الكل، تلقى rayon جافيل وتلقى rayon الالعاب الفكرية وتلقى rayon الكتب وتلقى rayon الشراب، ما تدخلوش، ما تشربش، ما تدخلوش. هي شنيا صيف ساعة نجيب فيها كل يوم، انا صيف ساعة تحب تسمعها اش تقول اسمعها، اما كي تسمعها وتتفرج فيها ما تسبنيش. بعد ما تكحل وتغزر وتعمل ولا ما تسبنيش، كونسوميت انت، ما تسبنيش وما تلزمش عليا شكون نجيب وشكون ما نجيبش. ما عجبكش زابي، ما بيناتنا فلسه، ارجع للبرنامج بعد كان مازلت نعجبك، ما ترجعش بترجع. ما تلزمش عليا كلي اخلاقك والدنيا، مانيش نخدم باخلاقك انا. كيما كلي في رمضان يقول لك تجيبوا لنا في الفساد وكي انت ما تحبش تفرج في الفساد برا صلي التراويح، علاش قاعد قدام التلفزة؟ لا يصلي، لا يصلي، لا يخلي العباد تشيخ. هذايا عرفت، اللي عطاه حق ربي اللي عطاه حق الدنيا، قاعد هكاك نهار كامل ينبر علينا كي ال calcaire، عرفت calcaire تجيك في الكلوه. تفرجت في روحي، ما نتفرجش في روحي، قليل ياسر نتفرج في روحي، قليل قليل. Au début نتفرج في روحي، مثلا مسلسل نعمل شي حلقتين الاولانيين باش نشوف هكا الاداء والدنيا باش نشوف النسق. عبد لي شو تايم زاد ما نتفرجش، نعملها ونزيد نتفرج فيها ياسر عجيب، فهمتني؟ مانيش كلي fan في روحي على الاخر ولا ما يهمنيش. نخدم خدمتي، نعرف روحي، نسمع العباد، يهمني راي العباد، لكن ناخذ النقد البناء باهي، ما ناخذش النقد نتاع، ما ناخذش النقد نتاع السبان ولا نتاع التفاعلات، ناخذ النقد البناء. تكنيك على شكاكه، الاداء، الضوء ناقص، حاجات هذوك من النقد البناء، النقد نعرف روحي. اما اكل les avis نتاع عبد عطاه راي نتاع محلاه وماسك ومخيب ويا ما بنو ما بنوش، هذاك نفهم العباد في ارائهم، ما نجمش زاد انا نقعد نتبع في الناس الكل شي يحبوا.